هاي الصبايا طلعوا، انا قشرت الباذنجان بتركه بعقبه، يعني الباذنجان بترك له عقبه وبقشرها هيك خطوط، شايفين؟ وهلا بدي اقليهم وبدي احضر الحشوه. يعني شو بدي احط بقلبه؟ لحمه وبصل وصنوبر والبهارات، يعني عرفتوا كيف؟ وكمان بدي بندورة حمراء بعملها على ال Maggi Mix كرمال بس بحطهم بالصينيه وبحشيهم للباذنجانات. ما بحشيهم بمعنى الحشي، يعني هلا بفتح قلب الباذنجان هيك بفتحها وبحط بقلبها، وبحط لهم مية البندوره وبحطهم بالفرن. بس خليني اشوف اذا حلو. كثير كنان بحب هالاكله. من غير شر بكره مسافر، ف يتبرع ياخذ السيارة بلا ما اروح انا. حاول نحط 4 4. كثير اكلة طيبة. عمل جنبها رز مفلفل، وعم بعملهم هون كرمال الريحة. شايفين شو منيح المطبخ التحضيري؟ برا سمك قلي، بدي اسلق شيء كذا، كله بعمله برا. ليكي شو رايك نعمل يلنجي؟ ايه انا ما باكل، لانه ايه عم فكر البنات ما بياكلوا لحمه. نعمل يلنجي جنبها؟ ايه يلا هلا يلنجي ولا في رز؟ ما يفضل عنا اكل. شو في رز شو؟ بس من بكره بنعمل يلنجي. ما رح ياكلوا، ما بياكلوا، شو بدهم ياكلوا؟ ما رح تعملي رز؟ إيه رز لحاله؟ رز ولبن. لا نعمل علبة يلنجي. وانا كل ما اللي بقول بدي البس المريول ما بلبسه، لا خلص. يلا بخلصهم قلي وبرجع لكم. شوف الصبايا بدي فرجيكم قد ايه نسبة القلي. يعني الباذنجانة مثل ما هي بدنا نقليها. انظروا شو عملت انا، تركت باذنجانة لإلي. انا بحب البابا غنوج خضرة، شوفوا كيف بيصيروا. وعم بشوي باذنجانة على الغاز، هلا بس تنشوى بحط لها بقدونس وبندورة وسنة ثوم مع زيت زيتون، كثير كثير طيبة. هلا بنحط الثانية. يلا. شوفوا السول الصبيان ما مرضيين طلعوا، ها عم يقشر لي البصلة وقاعد بالجورة تبعت المسبح كمان. شو يزو؟ من نوع البصل اللي ما عنده يزون لا يتعب ولا يشقى. شوفوا يا حلوين هلا وصلوا، شوفوا هي free size بتجي هيك واسعة وحرير ناعم كتير كتير حلوة، كتير ناعمة. شوفوا شو رأيكم؟ شوفوا اللون ليكوا والله، واللون ما واضح منيح، يعني هون صاير ذهبي على الصورة مبين واضح، باهت، عرفتوا؟ شوفوا كتير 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 عجبتني قماشتها روعة، قماشتها هيك رهية. شايفين تفاصيلها كيف؟ طبعا بدها تقصير، ما لانه انا قصيرة بس لانه يعني هي لازم يعملوها طويلة شوي. شوفوا يلا هاي وحدة، انا جايبة 6 وهي الثانية. شوفوا لونها موف، شايفين؟ كتير حلوة. أنا عجبتني قماشتهم الصراحة، ورهين رهين كتير. أنا بحب كتير هيدا اللبس. شو رأيكم؟ شوفوا تفاصيلها كتير حلوة كتير. هلا هيدي معي بعكسهم، حزروا ليش؟ لأن ملكيس. هلا بتنكوى. شو رأيكم باللون؟ كمان والله على الكاميرا مبين رصاصية، بس هي موف موف موف. شوفوا هيدي رقم 2. بنات اللون خرافي، يا شو حلو. شوفوا هيك تحسوه انثوي كتير. شوفوا شو رايكم؟ عن جد كتير حلوة. شوفوا اللون دلع دلع هيك، عرفتوا؟ wow عن جد روعة. يعني هلا حد هلا هيدي تفوز والله، اول وحدة حلوة. شوفوا بتنصح شي؟ لا صحيح هيك موديلها واسع بس لا عادية صح؟ يا كتير عجبوني كتير. وبرجع بقول لكم القماشة حرير ناعم، يعني ما الحرير الواقف. شوفوا هدلة، wow والصراحة top. شوفوا كتير حلوة. وهلا اجى دور النيلي، لبست ثوب النيلي. شو رايكم؟ ناعمة كتير، نقشتها ناعمة، شايفين؟ بس النيلي هيك شوي واضح. ارضيتها لونها بيج ما ابيض، عرفتوا؟ شوفوا كتير حلوة كمان، ناعمة هادية، عرفتوا؟ الصراحة كتير مبسوطة فيهم كتير، يعني مثل ما بدي. شو رأيكم باللون؟ ضلتني، اعطوني رأيكم بهيدا اللون. هو لا صاير زيتي وما بعرف صاير هيك لون ترابي، ما بعرف شو هيدا اللون على فكرة، بس كتير حلو. شوفوا هيدا اللون داخله كمان حلو. شو رأيكم؟ أنا هدول كمان بحبهم كتير. شوفوا يعني إلها هون هيك. شو رأيكم باللون؟ والله كل الألوان حلوة. هيدا اللون بتحسوه خرج هلا، خرج الخريف، كتير حلو. وهلا الدلع. شوفوا الألوان، شوفوا الألوان شو حلوة، ألوان صيف، wow كتير حلوة. شوفوا شو رأيكم؟ شوفوا السنة يا شو حلوة. ما بعرف أنا بحب هيك لبس كتير، شكلي رح أعتمده. شو رأيكم؟ wow اللون روعة، هيك اللون احذروا فرايحي. شوفوا هلا ما بعرف معقول ما حلو، أنا شايفته حلو، لا عن جد حلو كتير. خلاص رح اعتمد هيدا ال look، الصراحة كتير حلو فخم. هيك صبايا هلا عم بعمل لحمة حشوة الباذنجان. يا امي دخيل الله شو بكره البصل، يا نشرهم ويا زنشرهم يا مدالي. بس في انواع انواع، يعني في عالم ما بيحد عيونها ابدا من البصل، مثل الماما بتخاف من حماتها بحد عيونها. يا سمعتوا هالمعلومة؟ ماما قالت لي اياها، قالت لي بتخاف من حماتها بحد عيونها من البصل. بس هو علميا ما له علاقة، يعني ما دخل. هاي أنا اللحمة والبصل، وأنا جايبة حاطة البهارات مجهزة.